On a d'abord le schéma de Lewis simplifié. Donc, on utilise parfois des schémas de Lewis simplifiés dans lesquels les cases quantiques ne sont pas représentées. يعني ما كنحطش دوك les cases وهذاك التخربيق. غادي نخترعوا واحد الشيما واحد الريبريزونطاسيون اللي هي شويه سهله. Donc on figure alors que les électrons partent des points et les doublés d'électrons appariés par des tiers. يعني les électrons الا كان بوحديته غادي نرمز له بواحد النقطه، وإلا كانوا deux électrons يعني les paires d'électrons اللي شفنا في les cases quantiques غادي نرمز لهم بواحد التيري ولا بواحد الشرطه. Il est de toute manière indispensable d'écrire d'abord le schéma sous forme de cases quantiques. دونك اول حاجه كنبدا بعدا كنحط لو شيما سو فورم دو كاز كوانتيك باش كنعرف شحال عندي مبير شحال عندي الكترون سيليباتير اولا الكترون بوحدو. عاد كندوز لو شيما دو لويس سامبليفي. دونك لي شيما سامبليفي ne sont utilisés que pour les éléments ne comprenant que des sous-couches S sous P sur le couche de valence. دونك هذه صالحه الا كانت عندك غير لا couche de valence فيها غير S sous P. Les sous-couches D et F ne sont jamais représentées dans ce type de schéma حيت تعقد ليا بزاف الامور. دونك الا كانت عندك واحد لاطوم فيها لا sous-couche de valence D والاف حتى هي دو فالونس داخله في لا كوش دو فالونس، دونك في هذه الحاله ما يمكنليش نخدم هذا لو شيما دو لويس سامبليفي. دونك غنشوفوا شنو هي هذا لو شيما دو لويس. دابا تناخذ زد تيغال 8 الهيليوم. دونك كتشوفوا هنا لا كوش دو فالونس ديالو هي 2s2 2p4. كنحط لا فورم ديالها سو فورم دو كاز كوانتيك. قلنا 2s2 كنحط كاز كوانتيك كنحط فيها جوج ديال الالكترون و4 الكترون ديال بي. بلاتي هنا باش نشرح لكم كيفاش كندير نعمر باش تمشيو مزيان. دونك كي كنديرو نعمرو لهاد ديال بي. دونك قلنا كنحطو جوج ديال 2s2 بي كنعرف فيها 3 ديال لي كاز. وشحال عندي انا من الكترون؟ عندي 4 ديال لي الكترون. قلنا اول حاجه كنبدا بنعمر بالاب. نعمر بالاب يعني ها الالكترون الاول ها الالكترون الثاني ها الالكترون الثالث عاد كنرجع لهنا وكنحط الالكترون الرابع. اوكي دونك هذه هي كما قلت لكم هذه هي ليطاب فوندامونتال وهذه اللي خصني ندير. اوكي دونك الشيما دو لويس دونك هذه افيك دي كاز كوانتيك. الشيما دو لويس شنو كتلاحظوا هنا؟ شحال عندك مبير؟ عندك دو بير يعني جوج ديال الالكترونات دو بير ديليكترون. وشحال عندكم الكترون سيليباتير؟ عندك جوج ديال الالكترون سيليباتير. يعني هذا الخضر هو هذا ها هو كنرمز له بنقطه، الفانيدي هو هذا كنرمز له بنقطه، وهاد لي بير كنرمز لهم بجوج النقط اولا بالتيري. دونك يا اما كندير هاد هكا يعني جوج النقط متلاصقين يعني هي التيري، يا اما كنحطها حسن هكا. اوكي دونك كتحاولوا تصوبوا نفس القضيه بالنسبه لاطوم دازوت اللي عندها 7 يمكن نكتب على شكل 4 زائد 3 زائد 5. الهيليوم جوج ياك الهيليوم جوج زائد 5. دونك هيليوم تجيني 2s2 2p3. يلا كي غادي ندير نحط هاد p3 هادي سو فورم دو كاز كوانتيك. قلنا كنحطو هادي هي 2s2 3p هي هادي. دونك هنا بلا ما ندير الالكترون 3p وشحال فيها من الكترون؟ قلنا كنبدا بهذا. دونك شنو كتلاحظوا هنا؟ عندي واحد بير ان سول بير يعني هو هذا هو هاد البير ديليكترون. حتى باقي دي الكترون سيليباتير هما هادو اولا كنرمز لهم كما قلت لكم ايكيفالونت لهادي. كندير هاد البير كردو شرطه والاخرين كنخليهم نقط. اوكي دونك هادي هي الشيما ديال لويس ما كاين ما سهل منها. دونك كما كتلاحظوا اتوميستيك ما فيهاش شي حاجه اللي هي معقده بزاف. دونك ما عليكم غير تبعوا تمشيو غير بشويه حتى تفهموا تقريبا كلشي. ما غاديش يبقى عندكم حتى شي مشكل سيرتو فاش نبداو نخدموا التيديات. دونك نتلاقاو فيديو جاي.